Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مازنيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتو اول مره تشوفوا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بك في القناه ديال مازنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش ابونو وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي تخليوني ديما موتيفي، وتنبحث ونقلب باش ندير لكم حوايج اللي غادي يقدروا يفيدوكم او نيفو د لابرونتيساج ديال اللغه الفرونسيز. بزاف ديال الناس كانوا تيطلبوني بانني ندير الدرس ديال لي بريبوزيسيون اللي هما حروف الجر في اللغه الفرنسيه، حيت حروف الجر مهمين بزاف باش يخليونا نربط كلمه مع كلمه. تنستعملوا ادوات ولا حروف الجر. هادشي علاش قررت انني ندير اليوم لي بريبوزيسيون نشرحهم بلا ميثود ديالي بواحد الفاصون اللي هي ساهله، غادي تخليكم نتوما ولا وليداتكم ولا اي واحد كيفما بغى يكون تيتعلم اللغه الفرونسيز، غادي تخليه انه يشدهم بواحد لافاصون ولا بواحد لا ميثود اللي هي زوينه وسامبل ان شاء الله وافيكاس. الوغ غادي نبداو على بركه الله. ركزوا معايا نعطيكم السر. لي بريبوزيسيون قلنا هما حروف الجر. فين تنستعملوهم نشرطوا بين كلمه وكلمه باش تعطيني معنى، وتنستعملوهم اوسي في لا فراز اللي تيكون فيها كومبليمون دوبجي انديريكت. قلنا لا ديفيرونس انتر كومبليمون دوبجي ديريكت اي كومبليمون دوبجي انديريكت. كومبليمون دوبجي انديريكت فيان تنقولوا بريسيدي، تيجي قبل زعما تيجي ورا، تيجي نورمالمون تيكون قبل منه واحد البريبوزيسيون. فهمتوا ولا فهمتوش؟ نسيتها، المهم سي با غراف. بريسيدي بار اون بريبوزيسيون مسبوق بحرف جر. تبعوا معايا نعطيكم السر. بريبوزيسيون باش ما نطولش لا فيديو وتفهموا هي بريبوزيسيون اللي هي حروف الجر. غادي نقسمها لكم، باش تفهموني، باش تفهموا يجيوكم ساهلين. الوغ القسم الاول سو سيتو دون ليسباس، اللي تنهضروا فيهم ليسباس على الفضاء. في الفضاء عندنا سبعه، نورمالمون كاينين سبعه هما اللي تنستعملوهم بزاف. هانتوما سو سيتو دون ليسباس، في الفضاء عندنا سبعه. حاولوا تركزوا معايا نعطيكم السر. شوفوا معايا تنخدموا هذا الخط هذا، شفتوا هذا الخط هذا؟ شوفوا معايا هذه الكره فين جايه فوق من الخط. الوغ تنقولوا سور هي فوق، سور عقلوا عليها، سور هي فوق. شفتوا الخط، الكره جايه فوق الخط. شوفوا معايا هنا الكره، شوفوا الخط جايه من تحت من الخط، تنقولوا سو زعما من تحت. الوغ سور هو فوق، سو هو تحت. حاولوا تفهموا معايا نعطيكم السر هادشي اللي تنشرح. ابخي هنا شوفوا هنايا الكره فين جايه وسط هذاك الحاجه. الوغ تنقولوا دون ولا اونتر، تنقولوا دون ولا اونتر. حاولوا تعقلوا لا نعطيكم السر، يا اما تنقولوا دون ولا اونتر. هنا نورمالمون غادي نديرو اونتر، حيت داير لكم انا دون. هنا غادي نديرو اونتر، هانتوما غادي نديرو اونتر. فوالا اونتر. هنا جايه اونتر حيت جايه بين جوج، اونتر هادي هادي. فهمتوني ولا فهمتوش؟ ابخي عندنا هنايا شوفوا الخط ها هو فين كاين، هي جايه قبل منه، قبالته تنقول لكم دوفون. بحال دابا انا تنقول دوفون لا كاميرا. فهمتوا؟ انا امام الكاميرا. فهمتوا؟ دوفون. ابخي الا كانت جايه، شوفوا هنايا الخط، شوفوا جايه وراه تنقولوا ديغيير خلفه. هنا امام، هنا خلفه. ابخي عندنا هنا شوفوا جايه وسط منه سادين عليه، تنقولوا دون زعما في قلبه، فيه لداخل. فهمتوا؟ بحال هنا غير اونتر جايه محصوره بين هذا وبين هذا، اما هنايا دون بحال شي حاجه تتكون فيرمي، واحد ليسباس تيكون فيرمي، تنقولوا دون. ابخي عندنا هنا كاينه، شوفوا هنا بحال المنزل، شي تتمشي مع المنزل. تنقول لك شي ما فامي زعما عند عائلتي، شي لو كوافور عند زعما محل. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ شي فاش نقولوا شي يعني واحد المحل، واحد ليسباس بحال المحل بحال هنا. الوغ شي هي عند، سور فوق، سو تحت، اونتر بين، دوفون امام، ديغيير خلفه، دون في زعما في قلب هذيك الحاجه، شي هي عند. حاولوا تقيدوا هادو نعطيكم السر باش نشوفوا وحدين اخرين. تتمنى ان الفكره تكون بانت لكم. فوالا قيدوا، وقفوا لا فيديو وقيدوا باش نشوفوا وحدين اخرين ان شاء الله باذن الله. فوالا حاولوا تكونسونطروا معايا نعطيكم السر. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله سو سيتو دون لو طون. في الاولين شفنا سو سيتو دون ليسباس زعما اللي في الفضاء، دابا في الزمن. طون هو الزمن. الوغ سو سيتو دون لو طون في الزمن. شي حوايج عندهم علاقه ولا دي بريبوزيسيون اللي عندهم علاقه باش بالزمن. الوغ تكونسونطروا معايا نعطيكم السر. عندنا افون وقبل، افون عقلوا، افون قبل. ensuite عندنا ابخي الكونترير ديال افون، بعد. هنا لاحظنا عندهم علاقه بالزمن ماشي بالمكان. فهمتوا؟ ماشي هادو بالمكان، هادو بالزمن. افون قبل، ابخي بعد. عندنا فيغ نحو عقلوا عليه، فيغ نحو. عندنا دوبوي منذ
منذ هو depuis. après عندنا pendant هو خلال pendant. et عندنا pour عندنا بزاف ديال المعاني كاينه يا اما لاجل ولا من اجل. عندنا pour لاجل ولا من اجل. الوغ عقلوا عليها عندها شي علاقه تنقولوا يا اما pour لاجل ولا من اجل. الوغ نحاولوهم avant قبل après بعد vers نحو depuis منذ pendant خلال pour من اجل ولا لاجل. حاولوا تقيدوهم الله يعطيكم الستر باش نكملوا ان شاء الله وحدين اخرين. حاولوا تقيدوهم ها نتمنى ان يكونوا تيبانوا لكم. قيدوهم عندكم اي ابري غادي نشوفوا وحدين اخرين ان شاء الله باذن الله. حاولوا تعقلوا عليهم حتى نستعملوهم بزاف. وقفوا لا فيديو وقيدوا. فوالا دابا تتابعوا معايا الله يعطيكم الستر وتنتمنى ان الفكره تكون بانت لكم. دابا تتابعوا معايا دابا غادي نعطيكم بعض الحروف الجر اللي تنستعملوهم وغادي نعطيكم دي فراز باش تفهموهم. ما غاديش نعطيكم جميع الاستعمالات ديالهم كيلكو زيتيليزاسيون اللي تنستعملوهم فيهم. باغ اكزومبل عندنا افيك اكسون بيان سور. اول استعمال عندنا هو ليو تنستعملوه في المكان للمكان. باغ اكزومبل تنقول لك جو في ا باري جو في ا باري جو في ا كازا جو في ا مراكش جو في ا باري. هي المعنى ديالها الى انا ذاهب الى باريس. فهمتوا ليتيليزاسيون نيميرو 1 ديال هي ليو اور زعما الساعه. مثلا تنقولوا je viendrai à midi je viendrai à midi زعما غادي نجي معاياش مع الظهيره. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ ابخي عندنا الاستعمال الثالث هو البري مثلا الثمن تنقول لك une table à 500 dirhams une table à 500 dirhams. طابله ولا طاوله ولا طبله ب 500 درهم. فهمتوا؟ بي الوغ هنا سوف آتي مع الظاهرة ولا في الظاهرة. هنا إلى وهنا بي. هذا هو الحروف ديال هذا هو الاستعمالات ديال كاينين دوطخ ايتيليزاسيون حنا شفنا غير هاد الاستعمالات هادو. حاولوا تقيدوهم وقفوا لا فيديو وقيدوا باش نشوفوا استعمالات ديال حرف جر آخر إن شاء الله بإذن الله. فوالا دابا غادي نشوفوا إن شاء الله الاستعمالات ديال دو حتى هو حرف جر. عندنا بوسيسيون زعما باش نحددوا شي حاجه مثلا ديال شي بحال ديال من شي حاجه ديال من. تنقول لك باغ اكزومبل لو ستيلو دو عماد الوغ هنا بوسيسيون. ابري عندنا ماتيير هي ماده باش نحددوا شي ماده ديال شي حاجه. مثلا تنقول لك اون ستاتيو دو برونز زعما شي حاجه مصوبه واحد ستاتيو مصوب بالبرونز. فهمتوا؟ ابري عندنا prix تنقول لك des chaussures de 600 dirhams de 600 dirhams. الوغ هنايا كاينين بعض استعمالات اخرى ولكن هادو الاستعمالات الرئيسيه. كاين بوسيسيون كاين ماتيير كاين بري. بوسيسيون لو ستيلو دي ايماد ماتيير اون ستاتيو دو برونز بري دي شونسور دو 600 درهم. حاولوا تقيدوا الله يعطيكم الستر باش نكملوا وحدين اخرين ان شاء الله باذن الله. حاولوا تقيدوا وعقلوا عليهم مزيان. تكونسونطراو عاوتاني معايا وركزوا الله يخليكم. عندنا دابا اون. اول استعمال ديال اون هو ليو هو المكان. باغ اكزومبل تنقول لك جو بار اون فرانس انا غادي لفرنسا الى جو بار اون فرانس. ابخي عندنا ماتيير اللي هي ماده تنقول لك ان بول اون كوطون زعما واحد بول بكوطون. فهمتوا؟ بالكوطون زعما بالقطن. عندنا مويان هو وسيله تنقول لك جو بار اون افيون زعما غادي باش بواحد الطياره بي. فهمتوا ولا فهمتوش؟ الوغ ليو جو بار اون فرانس ماتيير ان بول اون كوطون ولا المويان تنقولوا جو بار اون افيون. عقلوا مزيان هادو الاستعمالات الرئيسيه. كاينين دوطخ ايتيليزاسيون ولكن هادو هما اللي خصكم تعقلوا عليهم اللي تنستعملوهم بزاف. تنتمنى ان داك الخضر يكون تيبان لكم. عقلوا ليو ماتيير مويان تنحاول نقولها لكم باش تعقلوا عليهم نتوما مزيان. فوالا وقفوا لا فيديو قيدوا هادشي ونكملوا ان شاء الله. فوالا غادي نكملوا ان شاء الله. شوفوا دابا معايا كاين باغ كاين في اول في باغ تنختاروا باساج زعما بحال تنهضروا على طريق. فهمتوا؟ باغ اكزومبل تنقول لك elle est venue par la rue 10. Elle est venue par la rue 10. جا من الزنقه رقم 10. جا من الزنقه 10. هنا هضرنا على واحد الباساج طريق. فهمتوني ولا فهمتوش؟ Elle est venue par la rue 10. Après عندنا moyen وسيله تنقول لك c'est arrivé par la poste. جا عن طريق البوسطه.
البوسطه. الوغ هادو هما الاستعمالات ديال باغ. كاينين دوطخ ايتيليزاسيون ولكن هادو اللي تنستعملوهم بزاف. باساج ولا موين il est venu par la rue 10 c'est arrivé par la poste. حاولوا تقيدوا هذا باش نشوفوا اخر واحد ان شاء الله باذن الله. حاولوا تقيدوه ونشوفوا اخر واحد ان شاء الله باذن الله. وقفوا لا فيديو وقيدوا. نشوفوا دابا ان شاء الله اخر واحد اللي هو سور هو فوق. عندنا هنا سورفاس تنستعملوه فاش فواحد المساحه. باغ اكزومبل تنقول لك لو فاز اي سور لا طابل. لو فاز المزهريه فوق الطاوله. سور هي فوق. الوغ لو فاز اي سور لا طابل. فوالا هادو هما اهم لي بريبوزيسيون اللي تنستعملهم. شفناهم كي اون غولاسيون افيك ليو كي اون غولاسيون افيك قلنا لو طون. ومن بعد شفنا كيلكو بريبوزيسيون استعملناهم باغ اكزومبل باغ اون سور ا. فهمتوا هادو وكنا درنا هذا في الاخر سور. هادو شفناهم. حاولوا تقيدوهم نعطيكم السر. حاولوا تفهموهم. حاولوا ديروا بهم دي فراز. حاولوا ديما تستعملوهم اشاك فوا وقت ما تلقى لوبورتونيتي انك تستعملهم استعملهم. هكا باش غادي تغني الرصيد المعرفي والرصيد اللغوي ديالك حيت مهمين بزاف باش تليي واحد الكلمه مع كلمه ولا واحد العباره ولا واحد العباره مع واحد العباره هكا باش تعطينا اون فراز اللي هي كوريكت. تنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. وصلوني بزاف ديال لي كومونتير قالوا لي ديروا انا درتو لكم. تنتمنى انكم توفقوا في الدراسه ديالكم في لا كومونيكاسيون في المستقبل ديالكم في لا كومونيكاسيون طومين بروفيسيونيل في جميع المجالات ان شاء الله ديال الحياه. كما كنا زنيتي الامل نلقى بكم فيديوهات جديده. نقول لكم السلام عليكم.